او يا خلاص connexion نسيت نخلصها. هنا برك الله يسترك، حبس حبس دقيقة دقيقة. خلص و recharger بلاصتك باستعمال الدفع الإلكتروني واربح des bonus حتى 20% زيادة على ال volume 4G rechargé، حتى 10% زيادة من تعبئة إيدوم fibre ADSL et VDSL، حتى 3 أيام انترنت مهداة عن تسديد الفاتورة إيدوم fixe. مع إيدوم شكون كيما انت مريح وتربح. اشعل اشعل، دوك يبدا deuxième mi-temps. يا حسرة، الماتش خلاص والناس راهي défiler. اتصالات الجزائر، دائما أقرب. استمتعوا بمغامرات البطحة برعاية اتصالات الجزائر. اتصالات الجزائر، دائما أقرب. واش دبوجه ورتيله بغيتو تصدموا لي للدار دركا؟ هاي تصارى اللي ما نحبهاش. هضر معاهم قلق، يرحم بابك هضر. هو ما كاش كاع كيفاش انا طبطبت له وانت هضرت معاه. وما تبداوش تلكوا في صباح ربي، تبداو بالهضره الزايده. واش كاين؟ دخلوا في الموضوع. ودي ربيعه. ربيعة ربيعه. شي لاز طوموبيل كانت مقاريه. واش من طوموبيل؟ هضروا ما تعيونيش درك راني نسمع. دي واحد الطوموبيل كحلة تاع واحد السيد رفدتها وراحت. وحنا ما صبناش كيف نقولوا هذاك برك اللاز. وهذا هو تقولوا لي الهضرة هذه؟ تعرفوا السيد شكون هذا؟ والله غير ما نعرفو، jamais شفناه يلا. Justement اللاز كي راهو تحت اللي جيت نقول لك سيرو يستنى فيها. شما درك. سكتار، bonjour شاك، ça va؟ لاباس؟ Ça va خويا؟ طولت عليك؟ طولت. صباح الخير مي بنو. صباح الخير. ربيعة ديري الهضرة ربيعة. امشي امشي جاية عمي بنو، جاية، امشي امشي امشي. واش عندي يفتح ربي؟ يا عمي برنو اترك الباب. حسن الله استنى، اهبط عمي برنو، خليها خليها على روحك. اهبط انا نقول لك. خليها الله بس، يلا بس، خلاص خلاص خلاص. ايه هذا راه لاصق فينا هكذا، سينا نقاريس. قال لك نقاري، واش تقاري؟ Accélérer accélérer، رحم بابك بعد نفهمك. Accélérer، قال لك نقاري، accélérer اسكندر. لا لا، فهميني دوك واش كاين؟ شكون هذا؟ خوك ولا فاميلتك؟ ها؟ ما خويا ما فاميلتي، ما وليد خالتي، ما وليد عمتي. هذا جارنا يحب المشاكل ويحب يدخل روحه في كلش. انا نقول لكم بعد نفهمك. يا بالعقل الله، بالعقل الله، لو تقلب الطوموبيله انا اللي جاي منك قاعد تجيب هنا عمرنا. عمي برنو ما تدخلش روحك، قلت لك ما تجيش، كان قاعد في الحومه، علاش جيت؟ وانت ربيعة بيت تهضر معها هذا الوقت راهي هربه، خليتها ترجع الحومه وتهضر معاها. لا لا، ما استناش حتى ترجع الحومه، انا دوك نفريها معاها. نعيط la police هكذا يفروها معاه. تعيط؟ واش تعيط؟ حبس، قال لك نعيط la police. Accélérer يرحم بابك وبعد نفهمك، حتخرج لي من قلبي. تلفتيها لي كاع يديك، قولي لي والو، انا نعيط la police. راح تعيط؟ سير. نعيط. الو الشرطه. راك شوف عمي برنو او زيد في la vitesse، يا ولحقك لاحقك ما عندك وين تروح. يا الله على ما تسمعنيش، هذه الطوموبيل ما تحكوا، والله ما تحكوا بالطوموبيل هذه. يلحقوا دوك تشوف، جاي للحومه انا، هذا طيح لي نيفي الراس، ما كانش اللي يطيح لي نيفو على بالك. يا ربيعة كملت معاها خلاص يا ابن عمي، خليها تعيش حياتها، على راسك بيها كاع هكا. انا اللي يقول خلاص، ماشي هي اللي تقول خلاص، الراس اللي يقول خلاص. يا الله، شوف قدامك شوف قدامك خلاص، بالك ال virage. انا شوف يا عمي برنو، انا شوف. بالك ال virage، بالك. عمي بردو افطر. افطر عمي بردو. عمي بردو. عمي بردو. عمي بردو. عمي بردو. افطر. آي! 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 عمي برنو، يا عمي برنو، افطر افطر. آي! آي! Un, deux, un, deux, شاش ري majeur ايوا. اشعل اشعل اشعل. لعب شيء بيناتنا. اسمع اسمع، وش رايك؟ شوف اسمع، وش رايك؟ رايي c'est bon، ريكوك في العالميه، العالم شاب ريكو. قول لي برك الكرسي هذا من شريته؟ هذا ما كان. شوف انا وجاي واحد طلع هنا، قسما بالله يلعب شيء غير كاين جوج برك في العالم اللي يقدروا لها، كاين بازاروتي والمتحدث. وهذه الغنية عباك عندها شوانه بركة 10 من على شهر قلب الدنيا succès. هذا هو style تاعك ريكو، واش 100 ساعة ساعة ضرب علينا تبريحه في خاطر بيبي وعربي البحيرة. ها تشوفها من العالمية البحاير، افهم دوكا مع افهم ها. لا لا ريكو راك مليح، ها الغنية مشات مليح، راك معروف اكثر من الشيبس. تعرف بيك هاي الناس اللي تذوق، ها هذا يسمع. شوف العبسي، كاين اللي يذوق وكاين اللي مغلوق. هذه تعرف ليه العبسي؟ ولا غير قالوا لي دير عليها vidéo clip. صح. ولا غير جيتو في بالي، بصح هكا ما شكيتش ما تجيوش. اسمح لي ريكو، محسوب vidéo clip دير. راك حاب دير هذا، دير هذا، دير هذا. اسمع، profitez profitez، مادام هذا وعايش في وقتنا profitez. ريكو شو على الكليب ندخل في السجن. كاين واحد صوته كاع ما سمعتوش بونار بيناتنا، قاشك قاشك الغنية. ماشي غير قاستني، راني مغرنك. اسمع شبكينا، الاغنية هذه تخرج على مولاها برك. شكون مولاها؟ هو مولاها مليحة الاغنية، انا عجبتني. نقول لك الصح ريكو يا بريحه في خاطر بولا وجمعته. زيد له شوية، زيد له. خلي خلي، شو واش حاب يقول؟ انا سراق، انا سرق الغناء انايا. سراق انت، تسرق. déjà الغنية هذه ماشي تاعك، تاع بلال، عندها 20 سنة وهي الدور. خاطر لو كان يتوسوسك بلال hasta la vista يا تشيني. تسرق، ما كاش واحد من غيرك اللي يديرها. اسمع، هذيك تبريحه ما كان غير انيلي. نهار اللي تغني غناك نسمعوا لك. العبسي طفي ال poste. عندهم الحق ريكو، راح تخيلي في اغنية جديدة كنت ولي شوية من اللور. انت كي نقول لك تحت الشجرة. زيد زيد طفي ال poste. مونار وقيلا عرسي annulé، ما شكيتش يخرج اليوم اللاز. ها يكون يتحاسب مع الاداره، دوك ما يطولش ويخرج. يخرج يخرج، فيها كوارا. يخرج اليوم ان شاء الله، يخرج اليوم ان شاء الله. الله. ماذا بينا والله، توحشنا توحشنا اللاز. اللاز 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 اللاز. بالعقل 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 بالعقل. اسلم عليك. بالعقل بالعقل. باسي باسي. ماشي خلاص. يلا خلاص يا او عيان او عيان او عيان او عيان او عيان جيبها او عيان هيا يلا خلاص هيا هيا. والله غير هو ما اسمع وراه واسمو خص هذاك واسمو خوكم هذاك. بوشكا بوشكا سبيطار كلا وين نخلط خلينا منه تاع دوكا تسقسي عليه. هاي الله اطلع اطلع. تاع ريكو. ريكو ديالك هذه. ايه روح روح. الله يبارك. واش دوك تسمع دوك تسمع تسمع. باش نديرو حليب لبنتي. ايه بصح شحال؟ ربيعة الحليب شحال؟ 180 ولا 210؟ اخ على اسكندر، هذا مازال ما راحش تلفت لك. قلنا 210 وما تنساش la purée de carottes تاعها و les compotes à midi. اسمعني، جبت لك كاع الدوزان باش ما تقوليش طلعت la chambre وتلفت لي وخليت الطفلة وحدها. معليش، ماركيهم لي هادو في الورقة ولا بعتيهم لي في ميسنجر، ما نشفعش انا. دوك نكتب لك، نبعث لك في الواتساب. اسمع، ولا غراح عليا الحال، لازم نجوز عند بابا من بعد نروح l'aéroport. يا حقا بابا اسكندر وجي الله يعطيك ما تمنى، الله يعيشك، insister على بابا يجي بات هنا ولا روح بات عنده نتايا. بابا كي يجي لهنا هكذا باش نبقى لازم مع الطفلة. شحال حكايتها؟ ماما. يومين. يا خا قعدوا غير نهضروا، قلت لك عندي 2 jours، عندي événement في نيس، après événement في باري et je rentre، هذا ما كان. OK ماشي مشكل، لا يا خلاص. اسمع، الطفلة ما تحطهاش دوكا، انا راني رايحة متوحشتني تحطها. شد بنتي شدها اسكندر، كي تحطها في la poussette ربطها مليح الطفلة وغطيها، jamais تخليها عريانه. اجي بوشي ماما بوشي، هي ما تحب تجي معايا، قولي لي bye bye. يا bye bye. bye bye. ما قدرش عمرك دوكا نروح ليا. يا ال vol. معليش، استناي، عيطي لي قبل ما démarrer. D'accord. فاليزات وراهم. Les valises في la voiture اسكندر. صح معليش، شحال قلتي لي؟ 180؟ يا خا حنهبل، 210 210. 210، OK 210. لكن عمرهم ويدوروا علينا. الله، زيد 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 العب، زيد، اسمع اسمع اسمع، يلا اسمع، زيد زيد زيد. يا ريكو علاك تصمت هكذا؟ علاه كنا مليح بلا موسيقى؟ شوف، والله غير مليحة هذه، طوموبيل تاعي، شوفور تاعي، ال boss تاعي والغنيه تاعي. يلا درت غنية راهي مقلبه الحالة كاع، اسمعها يرحم بابك واعطيني رايك، هادو حسادين هادو. ما يعطيك راي ما والو، خلاص حبيبنا سارق الغنية هذه على شاب بلال وقناة تاعو، راك تعرفوا يقدم اكثر من اللي يتنفس. اه كاينه منها ريكو. معليش معليش، صح معليش، ما امنتونيش، شكسي العبسي اليوم مش رانا. Le 13. هذه الاغنية تاع من؟ تاعك. ايوا. تاع، لا لا، تاع بلال، تاعكم في زوج. والله ما على بالي، هو بلال على بالهم. سبحان الله، 7 سنين جازوا حاجة ما تبدلت فيكم، كيما خليتكم كيما لقيتكم اه جماعه. واش حبيت تبدل فينا؟ واش حبيت العبسي تبدل شوية. خلاص سي العبسي يتزوج جوج خطرات وفي زوج داروا له الخلع. كان من العبسي، عمرك ما درت القلب، درت القلب خلعوك. لا لا، هذه هضره يدور في الحومه. الاولى صح خلعتني، لا الزوجة انا خلعتها، يماها ما عجبتنيش الله. مليحه، تسمى هكذا راه شيلي باير. خلاص كاش نهار درت في بالك بلي شي تاع العبسي يتزوج؟ Jamais، passé passé، والعبسي حرق لي راسي. والله شافت في المؤسسة وسمعتها كانت تقتل في الحومه، انا قلت قاعد قاعد تتزوج. هيا دوكا نبقاو نحكيو على عرس تاع العبسي وفي الطوموبيل تاعي زيد زيد. ساعة ساعة كذا سبعة. ساعة ساعة ساعة، طلعة طلعة طلعة، اسمع، طلعة طلعة، الله طلعة. خليه. ديروا الخير يدور علينا، لكن ما الكريم عندنا شر، لكن ما عمرهم ويدوروا علينا، لكن ما في البطحة وما عندنا شر. بالعقل يا ريكو، بالعقل واش يا غو وصلتنا عبيد تاكلنا يا صاحبي، يا صاحبي كليتنا يا. اديها معك الباب، اديها معك، اديها معك. وين نديها معايا؟ البن العبسي البن خفنا خويا، هذا كانوا عندي 15 عظمه، ها 16 ما لقيتهاش. هاي العبسي 100 سنة وانت تسوق jamais تتعلم يا خويا، مخلصنا ما خليت فينا والو. راك شو وين تلحقنا ريكو؟ راك شو انا نسوق اللور، انا نسوق هذا ال bricole انايا. انا والله لو كان ماشي الله قسما بالله غير واحد ما يركب، انت ما تسوقش، راني نقول لك. يا بونار بونار، تحب la pression تاعي؟ القضيان. يا ساجي الدخلي ماشي وقتك، دوك نطلع للدار ونقصروا، نقعدوا نهضروا من البالكونات ولا كيفاه. وهادو واش ياكلوا؟ ياكلوا راسي، امات ولادك بالشر، والفرن من الصباح هو شاعل. يا القضيان. ولا بلا قضيان راح تموتوا. هيا ساجي الدخلي دوك نطلع نقصروا، ماشي وقتها. جيب القضيان تدخل الدار، ما تجيبش القضيان اقعد برا ابكي وانتوما. هي ولادي زعامة، دراري صبروا كيما باباهم. بونار، شكون هادي اللي راهي تبهدل فيك؟ يماك هادي؟ مرتي ساجية. الله يبارك، ما سمعناش. وهذوك اللي معاها شكون؟ ولادك؟ ولادو الله، ولادو عنده ثلاثة كوتوكوبي تاعو، والرابعة وجاية ويطيبة ونص طياب. لاز أنا كل عام بحقه، وساجية حبت الطفلة. مليحة مليحة، طفلة تشبه البونار. ها ربي يرزق إن شاء الله. إن شاء الله. يا لاز. اللاز اللاز ماكش غلط، ايه هو العكشة هو. عكشة وش بيه هدايا؟ دخلتوا له الخيوط ولا وش بيه؟ عندي تلفونه بزاف سوانا هذا مازال ما شفت والو. على سلامتك اللاز، أنا حاب نجي نسلم عليك إن شاء الله ماني قادر. لا معليش عندك الوقت. العبسي كيف أنت البارح نسيتني في العشاء ولا كيف؟ هاك شو دخلتها في الواجبات العكشة ولا كيف؟ ما نسيتكش العشاء انا حبسناه، انا دايرين ريجيم، والفطور انا معولين نحبسوه. معليش العبسي، حاب يقول اليوم ثاني كنبات للشهر. عكشة ندير حاجة شابة، ارفع قضية عليا في دار الشرع، قول لهم ما حبش يعطيني ناكل. عكشة روح ترقد، روح ترتاح، روح. الله يسهل. وش بيه هذا؟ او يبان مهبول على بالك. لا مرتو راهي بالجوف الخامس، كل ما توحم هكذا تكرهه وتحوزوا برا. هذا ماشي دار حرب باش يديها وما عارف. نجحت باللي قلت له ما تناسبش بونار لاز، بصح هو ما سمعلكش. هذه هي حالتي ناسب بونار. هذه هي حالته. ها يا اخو واحد فيكم ما ناسب بونار يا اخي غير الله داود الشر علينا ولا؟ يا من بعد عليك كيف؟ هي الله زين. يا مشي راك تفهم صوالح. حتى هي تحلب. امشي. ضعفة. هذا دبوزه وتيله ولا راني غلط؟ ما تعمرش راسك بيهم اللازم. اطلع للدار يتوحشاتك لا جوز. لاز تبدل الكود، زوج هادو ما ولاوش يقادروا كاع. اطلع للدار ومن بعد نحكي لك. وين بعد عليك؟ هي الله زين الله. جاد واش راه وليدي؟ إيه دوكا هضري معايا ومن بعد كملي هضري معاه. خليني نهضر معاه جاد راني موحشاتو. يا يما عبالك شحال مختار ندير في هذاك البغرير وما صدقليش، ورستم هذه السمانه ويقول لي راني متشهيه. يروح يشري له من الحانوت. ونشري هنا رانا في دبي يما تصوالح ما عندناش. بنتي يا اخي وريت لك قبل ما تروحي، علمتك كيفاش ديريه. اوه نجيب لي ربي الدقيق تاعهم عيان. لا انا جاب لي ربي يديك اللي ماشي ملاح. شوفي السناي راهم يطبطبوا درك نولي. شكون اللي جاك؟ هادي ما تكون غير يمات بونار تحوس على شوية ملح السنايه، درك نجي. ياي راحت هادي اش فرحت وخلاتني نهضر وحدي. شوف يا خويا اللاص شحال توحشتك بزاف. وخالو اللاص قول مسا الخير خالو اللاص. مسا الخير خالو اللاص. لا قولوا اللاص خالو اللاص هذا. مسا الخير خالو. حشم والف يهضر معاه هشام بزاف على بيها، باش واش بيحشم اليوم هذا؟ يخليه درك يكبر ويتسرح وحده. على بالك شوف يشبه لك خلقا. عندي واحد التصويره كي كنت صغير والله غير تقول شي هو. الله يبارك. جد افون لاص ضربتك بواحد السربات مونكاوي وترنقه حره كيما تحبهم. ولا شقي روحك والله الحمد لله كان كلش. ولفتي شوية في دبي حبيبه. حسرة كيفاش ما نوالفش، هادي 5 سنين وشنو الغمة السخانه قتلتني عندهم. وش خصها لاباس عليها وراجلها متهلي فيها، البعد برك اللي غبنا هذا ما كان. صح. واش رستم؟ كيف رستم مليح؟ حقا ما قتلكش اللاز يا اخي ولا حاجة كبيرة في الخدمة. يستاهل النهار يستاهل، سلم لي بزاف عليه. ها يسلمك. غير البارح سقساني عليك قال لي واش راه اللاز، قلت له الحمد لله راه في الروس. شكون في الروس انا؟ وشكون ولاش حبيتني نقول وراك في المؤسسة تخدم في الجوج ما 18. واش تحب تقول له؟ مشاكلنا نخلوهم ما بيناتنا. حبيبه خلي من بعد انا نهضروا نرتاح شوية. ها معليش خويا، bye bye، قول له bye bye خالو اللاز، bye bye. لاز راك مليح. ربيعة على سلامتك. الله يسلمك. سمحي لي ما عقلتكش، تبدلتي شوية. ما تبدلتش، انا فقت برك بلي انا مرأة. فهمتك. واش فهمت؟ ما فهمت بلي انت مرأة. وقتاش خرجوك؟ صباح. صافي 18 jugement. واش راك معول؟ تزيد ولا تحبس؟ مليح عمي الجلالي. justement جيت شفتو راني رايحة. جاكي مع الخياطة. مازالني دوكا راني styliste modéliste. الله يبارك. يبارك فيك. لاز ودوك واش راك معول دير؟ عارف راهي شوية تالفه شوية. راك مبحر، عباك jamais شفتك كيما هكذا. بقيت وحدك ها؟ عندي طفله في عمرها عامين واسمها كنزه، لازم تشبه ليش كامل، عبالك تشبه لباباها فوتوكوبي. الله يبارك. يعيشك. ربي يحفظها ان شاء الله. ان شاء الله. لاز نعم. هلا في روحك. واش منير، توحشت حومتك ولا صغرك؟ عمي برنو واش راك دير هنا؟ كيما انت توحشت الحومه، تفكر الايامات. راك تبان عيان منير. تعبت عمي برنو، 7 سنين الاخرى هادي عياتني. راك حاس روحك وحدك في الخطرة. هذه هي الدنيا، يجي وقت كل واحد يدي طريقه. ايامات تجري، الصغر ما يدومش. كيما تقول انت، passé passé. والرجلة mal placée dossier classé. على بالك جاف انا اليوم يا برنو، اسمح لي. قدمت لكم مغامرات البطحة برعاية اتصالات الجزائر. اتصالات الجزائر، دائما أقرب.